تحياتي لجميع الإخوان والأخوات، فيديو جديد على قناة أنوار فروي. اليوم جينا نقلب لكم clémentine بركان. العنقود ها هو كفينا، ولكن جينا نقلب لكم كليمونتين وراها تصب الشتا. يلا بديت نصورها هي بدات تصب، تبارك الله، الشتا والشمس. اللهم بارك. قلت لكم شي صنادق باش نديوهم للمحل ديال انوار فروي. العنقود هاو كليه زين، صبروا نزوميو ليه. ها هو واحد العنقود، اللهم بارك. خصنا ندورو لهم لهيها. خير ما شاء الله. فين هو داك العنقود؟ باش نديروه في اللوطو هذا. ها هو عنقود ممتاز على المباشر. ها هو جنان، يا سلام. خير ما شاء الله. نمشيو نديرو في اللوطو ديكور. خير. خيرات ما شاء الله. السلعة تلقاوها في المحل ديال انوار فروي. هانتوما الاخوان. خير ما شاء الله. الربيع راه بدا ينوض. اللهم بارك. البرتقال البركاني أحسن جودة. تتمة الفيديو تلقاوها في المحل، نعرفكم بالمنتوجات اللي كاينه في المحل. هذا غير فيديو خفيف هنايا. ها هي الاخوة راها تصب الحمد لله على امطار الخير. هاد الليلة كانت واحد الامطار قوية تبارك الله ما شاء الله، الحمد لله. مده ما شفناش بحال هاد الشتا هادي، راه شي 5 سنين ولا 6 سنين. هاد العام عاد كنعيشو اجواء الشتاء كما هي، كنا كنفوتو من الصيف للصيف direct. الحمد لله. ها قلعنا ليه شي بركة نمشيو نشوفوها بعدا. المليح. السلعة المليح ديال المليح. يلا بارطاجيوها الاخوان الفيديو باش ديما يوصلكم جديد، ونمشيو للمحل ديال انوار فروي باش نعرفوكم على المنتوجات اللي كاينه تما. تحياتي للجميع. بالنسبة للاخوان اللي ما كيعرفوش المحل ديال انوار فروي، هذه طريق بركان اللي كتفوت على كافي موا، وهذه ال rond-point اللي من كتمشي للمريس، المريس احفير وجده، على اليسار كتمشي للسعيديه. اول عنقود فين عاد درناه. حنا دابا غاديين للمحل ديال انوار فروي، كاين في هاد ال rond-point هادي. حنا ندورو على اليسار. هيا الاخوان دابا كنتواجدوا في محل انوار فروي، مختص ببيع المنتوجات المحلية، الفواكه، الاواني الفخاريه وال pépinière. اول حاجة غادي نبداو لكم بها هي زيت الزيتون. ها هي الاخوان زيت الزيتون ديال الرحى التقليدية، مخدومة بالحجره. هذه الرحى ديال الحجرة، زيت الزيتون هذا ديالي الاخوان. الزيتون الاخوان البلدي، البلدي ومنقي في الدار. هو الحبة ما شاء الله، راه شفتوه في الفيديو السابق، ومغسول في الدار. يا ودي نهار الرحى التقليدية، مطحون في 24 ساعة الاخوان. زيت الزيتون البكر، ماشي داك الزيت الزيتون اللي تديها الرحى وتستنى 20 يوم، 15 يوم، 25 يوم عاد باش تمشي تجيب الزيت. هذيك راه ما كتسمى الزيت. الزيت الزيتون الحقيقية البكر خصها تطحن في 24 ساعة، يتقلع الزيتون وتطحن في 24 ساعة. الاخوان شدوا ال rendez-vous، ما تبقاوش غير ديو الزيتون الرحى يضيعوه لكم. شد ال rendez-vous تا يوصلك ال rendez-vous عاد روح قلع الزيتون اللي مازال باقي له الزيتون حاليا مع الاكتظاظ في الرحات. المهم زيت الزيتون الاخوان البكر الممتاز، اللي خصو شي حاجة مرحبا، راه كاين ال quantité. ها هي الاخوان ال quantité راها موجودة. ها هي الاخوان راه كاينه ال quantité، واللي خصو شي حاجة في الخارج راه كنديرو التوصيل، راه كيرسلوها ب100 درهم للخارج، جميع انحاء اوروبا، اسبانيا، بلجيكا، فرنسا، المانيا، هولندا، جميع الدول الاوروبية كنصيفطو لهم. ثمن 100 درهم باش كتوصل لتما، 100 درهم للقله، كتخلص 100 درهم على القلة. واللي كاين في المغرب مرحبا، اللي نصيفطولو نصيفطولو، واللي يجي هنا للمحل مرحبا به، مرحبا بالجميع. quantité راه موجودة، راه مازال باقي ال quantité، اللهم بارك. الا باغي تاكل شي زيت الزيتون اللي كما ينبغي. تحية جميع الاخوان اللي شراو علينا زيت الزيتون، اسبانيا، فرنسا، بلجيكا، هولندا. واحد الاخ كاع دار زيت الزيتون، عنده الزيتون ديالو مشى طحنو داه الرحى، بقالو تما شي 20 يوم، ايوا ما بغاش ياكل بها، جا شرا علينا وراه مخليها عندي هنايا حتى يجي قال لكم نجي نديها. الناس دارت فينا الثقه، كاين اللي مخلص زيت الزيتون وراه مخليها هنا عندنا حتى يجي يديها، حتى يجي من الخارج عاد يجي يديها، وكاين اللي عاود صيفطنا له لهيها، والحمد لله اللهم لك الحمد. كاينه تاني حاجة الاخوان اللي هي الزميطه والتشيشه، الزميطه والتشيشه. هاد البرد هذا ما يصلح له غير زيت الزيتون مع الزميطه، ايوا والتشيشه مع الخبيز. كاين العسل الاخوان، العسل كاين تاع الدغموس، كاين بزاف ديال الانواع تاع العسل، كاين تاع ازير، كاين تاع الزعيطره، كاين تاع مرونه، تاع الزنداز، الخروب، كاين تاع التشين، كان موجود الاخوان. ايوا كاين الفروي الاخوان، الرمان غير تاع الفريكو الاخوان، ما بقاش الرمان ديال الشجرة، كونوا صريحين، الرمان ديال الفريكو، البنان، الهندية، الهندية راه مازال باقية الاخوان، الهندية راه ولات تولد جوج مرات في العام. كاين التفاح الاخوان، كاين l'avocat، كاين الكيوانو، البرقوق، البرقوق تا هو فريكو الاخوان، كاين الكاكي، التفاح الاصفر، وكاين حبوب الجماهير البرتقال. وهذا هو اللي قلعناه لكم من الجنان، ها هو راه وصل، خصو شي حاجة مرحبا. كاين التومه الاخوان البلدية، التومه الحمراء البلدية، ها هي الاخوان راها كاينه، اللي خصو شي حاجة مرحبا، ثمن مناسب، ماشي 80 درهم وماشي 90 درهم وماشي 70 درهم وماشي حتى 60 درهم، 55 درهم، 50 درهم التوم. كاين الزفيزفه الاخوان اللي راه يتوحم، الزفيزفه هو كاين الغليظ وكاين الرقيق، الزفيزف المطمر هذا اولا المجفف، اللوكو ديالو راه داير بحال التمر، اللي خصو شي حاجة مرحبا. ها كاين الببوش المراكشيه، ها البقري، ها البكرار، ها الليم، ها القرعة، خير موجود اللهم بارك. كاين البطيخ عاود، راه التوحم جدي شي بطيخه، البطيخ التالي ديال هذا المازوزي. ايوا نفوتو للاواني الاخوان، الاواني الفخاريه. كاين هاد الطنجيه راه فيها الصغيرة والكبيرة، كاين هاد السلالي، كاين هاد الديكورات الاخوان، ندور بهم ال quantité هاد ديرهم في الصالون ولا في الدروج ولا quantité اللهم بارك. كاين دوك الطبوقه، وهادو راه فيهم الكبار فيهم الصغار فيهم الاحجام، هادو ال moyen، كاين هادوك اللي الصغار وكاين الكبار. ها هما الكبار الاخوان. كاين هاد الطواجن، الطواجن عاود راه بالاحجام، كاين الكبار كاين ال moyen وكاين الصغار. هادو بالنسبة للمزوقين. كاين عاود شي حاجة في ال simple، كاين هادو، كاين طواجن ال simple الاخوان عاود راه تا هما فيهم الاحجام، فيهم الكبير فيهم الصغير فيهم ال moyen. كاين شوية ديكورات الاخوان هنايا، هاد لاكيسات، كاين هاد فناجل، كاين موجود الديكورات هنايا. ديهم هادو كادويات souvenir. كاين هاد المبخرات، كاين هذا الطاوس، كيسان غرافي، ندير نتاع الحريره. شهر رمضان راه قريب، اللهم بارك، وديما مغرب. الراية المغربية، اللهم بارك. والهيا كاين شوية النباتات. كان هاد الشرابات ديال الماء، هنا كاين شوية النباتات، اللهم بارك. ونعاود شوية منا الهندية، ها هي حمراء. وهذا هو المحل الإخوان، محل أنوار فروي، متواجد بطريق السيدية. خيرات ما شاء الله. اللي خصو أي حاجة يتواصل معنا، اللهم بارك. المراية الإخوان، خصو شي حاجة يتواصل معنا. هاي النمرة الإخوان. خصو شي زيت الزيتون ولا مرحبا، تواصل معنا في النمرة ونصيفطوها له.